لما اتجوزت وانا لسه عندي 20 سنه ما كنتش بعرف اعمل اكل خالص. تمام، طالبه بشتغل، اتجوزت على طول، واول ما خلصت الكليه فاللي هو داخله بقى لسه هفتح كتاب ابله نظيره اتعلم منه. بس انا بقى ما فتحتش كتاب ابله نظيره. تمام، انا عملت ايه بقى؟ بدات ان انا اسال واتعلم الحاجه اللي فايتاني دي. انا طول عمري احب اسال وافهم واتعلم. المهم عايزه اقول لكم ان انا اول مره اعمل المكرونه وانا متجوزه عملتها بالسمنه. المكرونه البشاميل يا زهره؟ لا، المكرونه المقوطه، المكرونه اللي هي بالصلصه بالطماطم بالريد صوص. ما كنتش اعرف ان هي بتتعمل بالزيت، والله طلعت ملزقه. اتصلت باختي قلت لها الحقيني هي المكرونه طلعت مني ملزقه كده ليه؟ قالت لي عملتيها ازاي؟ قلت لها سلقت المكرونه وحطيت الصلصه وحطيت عليها شويه سمنه. قالت لي سمنه؟ يا فرحه امك بيكي. ومن هنا عرفت ان المكرونه ده بصل مبشور اهو. من هنا عرفت ان المكرونه ما بتتعملش بالسمنه اصلا، بتتعمل بالزيت. اسيب نفسي كده؟ لا طبعا. المهم بدات ان انا اتعلم حاجه في حاجه بقى، وافتح البرامج اللي هي البرامج اللي بتعلم يعني. وجبت بقى اجنده. الناس اللي مش عارفه الاجنده دي كده كان زي كراسه تخينه كبيره كده بتنزل زمان اول السنه مع النتيجه بتاعت العام الجديد يعني. وجبت الاجنده والقلم وبدات ايد كل الافكار، يعني حلو وحادق، حلو وحادق، واشوف اكبر الشيفات وانفذ الافكار بتاعتهم. عايزه اقول لكم ان انا بعد ما مليت الاجنده وخليتها من الصفحه للصفحه، نصها حلو ونصها حادق، ما عملتش منها حاجه. لقيت نفسي اصلا بمجرد ما عرفت الاساسيات بقيت بفهم في الطبخ بقى. ولكن انفصلت طبعا بعد فتره يعني مش كبيره، يعني مش كبيره ومش قليله، يعني 5 سنين ولا حاجه، ولا 4 سنين ونص يعني. المهم بقى هنا اتعلمت الطبخ بجد، هنا بقيت فنانه في الطبخ وتفوقت على نفسي بعد الانفصال عشان سبب معين هبقوله لكم في مذكرات حياتي. هي دي اللي خلتني النهارده بدات اكون شيف زهره. ويقول لك فعلا اللي بيعلم يعني الدنيا والحياه هي اللي بتعلم. المدرسه بتاعت الحياه بتعلم اكتر من الكتب واكتر من الاجنده واكتر من متابعه البرامج وهكذا يعني. هقول لكم بقى في مذكراتي ايه الحاجه اللي خلتني بدات اكون شيف زهره واكون بارعه وتفوق على نفسي في الطبخ سواء حلو او حادق. هتعرفوا من خلال الاجزاء اللي انا بنزلها. المهم النهارده عاملين عاملين ايه بقى؟ عاملين حواوشي باللحمه او عيش باللحمه عشان احنا بنقول عليه في اسكندريه عيش باللحمه. وعاملين حواوشي اسكندراني، يعني برضو اللي هو السجق هيتقطع وهنحط له بقى الجبنه الموتزاريلا والشيدر والزيتون والحبشتكنات بتاعته. وهنعمل النهارده فطيره السجق او فطيره اللحمه. اللي عايز يتعب معانا على الرقم ده هيكون من خلال الانستا باي والكاش على الرقم ده. خدوا بالكم انا هنا بحاول اعشق البصل كله والبقدونس كله في اللحمه المفرومه، يعني بصوا لازم اديها بالمفروميه كده، لازم كده لازم كده. حتى في الكفته لما تيجي تعمليها تعشقيها في البصل كده، تمام؟ لازم تتعاملي معاها كانها عجينه وانت بتعجنيها في بعضها لحد ما تحسي ان في انسجام وتجانس بنسبه 100% حصل بالمكونات كلها، سواء البصل والبقدونس او سواء البصل بس في الكفته او البقدونس برضو مع اللحمه. ايوه هنعمل السجق بس لازم ننظف مكان ما عملنا اللحمه، يعني نغير الجلافز ونبدا على نظافه من اول وجديد. لازم نقطع السجق، مش هينفع نسيبه كده ولا كده، لازم هنقطعه عقل صغيره كده، قطع صغننه كده. بتاعت السجق سهله جدا اللي هي الحواوشي، يعني بننزل كميه السجق كلها ايا كانت الكميه ايه، تمام؟ هنحط عليها رشه موتزاريلا خفيفه، شيدر خفيفه ورشه موتزاريلا خفيفه، عشان احنا لما بنيجي نحشي بنحط على وش الساندوتش، نفس الموتزاريلا والشيدر تاني. شويه زيتون كده. طبعا هنا مش هحط اي بهارات، خلي بالكم حبايبي الناس اللي هي بتحط البهارات احنا حاطينها في اللحمه المفرومه ملح، لا هنا ما نحطش لان السجق مبهر. الزيتون حادق، تمام؟ الجبن فيها نسبه املاح. ده فلفل، ممكن تحطي فلفل اخضر كده او الوان، والفلفل ده مش سبايسي، انا عندي سبايسي ولكن مش بحط سبايسي عشان دي طالعه وجبات لله. لكن لو انا بعمل حاجه على ذوق بيتي واهل بيتي بعمل لهم سبايسي، يعني ده بالطلب. شايفين دي خلطه الحواوشي.
ودي خلطه اللحمه المفرومه او العيش باللحمه، ودي الحواوشي. ويلا بينا على الباسم باشا نعمل النهارده احلى اطعام مطعم شيف زهره، وان شاء الله باذن الله ربنا يبارك وييسر الامر، وكل اخواتنا يشاركوا معانا سواء بنقط البث او على الانستا بي والكاش عشان نوزع لقمه سخنه كده جميله لاهل الله. بحبكم في الله ويلا بينا.